ايوه وحل الكويشنز وحل السيلر والدرافت اللي انا مستند بيها بس بالظبط هتلاقي الاسئله عندك تمام واضحه يعني انت لما تجاوب على الاسئله دي بتجاوب على الاسئله اللي انا مديها لك دي سهله يا جماعه خالص خالص بص واحده على الكوميونيكيشن واحده على الليسننج واحده على الكونفليكت مانجمنت ده باختصار اللي انتوا عايزينه هما ممكن يبقوا منها على الكوميونيكيشن عايزين نتكلم على